صباح الخير عليكم من جبال برزينة، lever de soleil. الخير عليكم l'équipe، رانا معولين اليوم نطلعو للجبل تاع بريزينة نشدو lever de soleil. رانا رايحين دوكا groupe صغير، نتكلو على ربي وانتوما ما عليكم غير تبعو معانا. والله هنايا الدخلة تاع الجبل، ودوك نطلعو حبة حبة مع عمي حسين، هذا حبة حبة ودرجة درجة حتى نطلعوكم معنا الفوق. Oui. Enfin مبقاش نوصل، حباك جيت بالقشابية tellement البرد مع الصباح، mais وليت نفور tellement درت des efforts physiques، راني مارش على فيها. شحال طلعنا؟ اوه اوه enfin sommet تاع جبال الغور. Voilà صحة، هنا كانت شوية، كانت قلعة normalement، ولكن on dirait pas جبل كاع جاي plat. Voilà واو voilà voilà lever soleil 7 تاع الصباح، ونروحو حتى الجهة هذيك، نروحو لها منا وندورو ونروح حتى الجهة هذيك. الله voilà 7:15 طحنا مع lever de soleil سوا سوا. اوه ça fait plaisir. كيفاش ننساك يا ابن البشر، Voilà les champions اللي طلعوا اليوم، الاولين الاولانيين اللي طلعوا اليوم. بيتزا c'est bon، fromage c'est bon، خلاص. يا تعذبنا باش طلعنا. أغلى الناس، انت رواية كلك إحساس، حبك حكاية يا أغلى الناس، انت رواية كلك إحساس، إيه. انت رواية حبك حكاية، انت رواية حبك حكاية. مدة وسنين. Enfin l'équipe، انا وصلنا لل pointe العالية كاع لهنا في برزينه، رانا فيها ونتاملوا خلق الرحمن. Voilà، هاي bravo l'équipe، bravo bravo bravo. طلع حبطه، هاي نكملوا. Voilà. شد الرحال، c'est la fin. Un groupe magnifique. C'est des gens sympas, ما شاء الله. Voilà، هايلك. هايلك برزينا، ان شاء الله نعيشوا نشوفوها في ظروف واحدة أخرى مع حبيبنا عام واحد آخر ولا نهار واحد آخر. على خير برزينا. هنا ناخذ صورة نهائية في groupe.